السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كيما صرات العاده باش تشوفوا الكينتي نتاع غدا ميركودي لو 16 جوان 2021. غيكون مع 12 قلق صمايم التوقيت المغربي، رينيون ان كورس ان في التيران اللي هو 5 كلود. دونك 2000 متر كوردا غوش لي طروازون. قبل ما نشوفو الكينتين تاع غدا ندويو على تاع اليوم والجمليات نتاع البارح. الجمليات ديال البارح كنبارطاجيهم معكم تا اليوم. دونك بالنسبه لتاع اليوم طاح لينا ديزور ديالنا مالغري فافوري مي نحيدو به شويه نتاع الناس 1 6 5 16 14. دونك بالنسبه للفيديو نتاع البارح ما عطيتكمش 14 مي قلت لكم اللي بغا يلعبوا. سي فري ما كانش عندي اليوم حتى الديرني مينوت و زدتو، يعني حتى الاخر لحظه بدلت اللعب وما كنتش لاعب ال14 وزدت لعبتو، عرفتو كاين في لاريفي 100% لقيت واحد الترعه. دونك بالنسبه للجمليات تاع البارح لو 14 6 هنا في رينيون 4 كور 6 13 14 3 د المرات 208 دراهم. دونك رينيون 1 كور 7 4 5 3 فوا 140 درهم. وهنا نيت نفس لا رينيون نفس لا كورس 5 فوا 234 درهم. رينيون 1 كورس 3 18 ب 120 درهم عطات 276. هما ثلاثة الجمليات نتاع البارح. دونك كان التوفيق فيهم بثلاثة، بهم توفقنا فيهم جبناهم بثلاثة كاع الجمليات اللي وركنا فيهم دخلوا ومانيت اللي تحطوا في الجروب. بالنسبه اليوم كاين ترى شتينا جمليات غنلعبوهم حتى الفانسن. دونك الا كانت شي حاجه غادي نبارطاجيها معاكم. On commence notre quintet de demain avec le numéro 1, c'est Shot de boxe. L'entraîneur c'est Fred, le jockey c'est Maxime Guillon, la corde 1, mâle de 3 ans. دونك كما كتشوفوا هنا ان خاسر مع 5 اللي كيغلبوه مجموعة الخيول اوتوماتيكمون سي مور. غدا غندير معكم كادو بالنسبة اللي يسمع الفيديو مزيان راه يقدر خصو يتخلص. Et on continue avec le numéro 2, c'est Augustinus, l'entraîneur Greu, le jockey c'est Théo Bachelot. Donc la corde 10, mâle de 3 ans, premier, cinquième, quatrième, deuxième في la musique نتاعو. la corde 10 كيبقى خاسر مع الكات و 13. دونك الكات براسو خاسر مع مجموعة الخيول و 13 كذلك راه سي مور. Et on continue avec le numéro 3, c'est Brock, l'entraîneur Begin, le jockey Mendizabal. Donc Hedbrock, la corde 4, mâle de 3 ans. عاودو نتحقو مزايا و خصائص نتاعو. هنا نو بارطون، هنا 12 بارطون ربح الناف، هنا 7 بارطون 18 بارطون دار 6 على الناف فونتين بلو. دونك صراحة خصو يتلعب كطوكار. Et on continue avec le numéro 4, c'est Friendly Face, l'entraîneur Faber, le jockey c'est Mikhail Barzalona, la corde 11, mâle de 3 ans. Donc pour moi le 4 كعود ديال فابر مالغري خاسر مع 10 و 11 و 9 غادي نديروه هنا. دونك بين قوسين غناخد 2 عودان ديال فابر غيجي فيهم واحد صحة ولا بجوج. دونك الكات خديناه كفافوري. Et on continue avec le numéro 5, donc c'est Blackjack de Holley, l'entraîneur Barbero, le jockey c'est Benoît, la corde 8, on garde 3 ans, 9e, 3e, 3e, premier, 3e et 3e. Donc pour moi le numéro 5 c'est un favori et عود ديال لا باس. نعطيكم 2 عودان ديال لا باس غدا. دونك ها 5 الأول اللي كيسمع الفيديو. Et on continue avec le numéro 6, c'est Glacière Peck, l'entraîneur Pontal, le jockey c'est Chemnon,
Donc, l'accord 12 mal de 3 ans, premier, cinquième et septième في la musique نتاعو. Pour moi, le numéro 6 c'est un outsider. Et بالنسبة لهاد السيس نعاودو نتحقو من المزايا والخصائص ديالو. دونك دار تروازيام على 5 ورابح 5 في واحد لاكورس لي مالا يكون هو العود الثاني نتاع لاباس. Et on continue avec le numéro 3, c'est Her Lady. L'entraîneur Jean-Philippe Desbois, le jockey c'est Hardwin, la corde 5, cinquième, premier, troisième, sixième et cinquième. Donc pour moi هاد السات كيبقى خاسر مع الأونز بوحدو. الأونز من الأحسن الخيول غدا في الكينتي. دونك بالنسبة ليا لو نيميرو 7 سي ان اوتسايدر وتا هو عاود دوزيام عاود ديال لاباس. 6 قلت لي مالا 7 و 5 بور لاباس. هادو هما الكادو نتاعي و ال11 راه باين. Et on continue avec le numéro 8, c'est Friendly Boy. L'entraîneur Prodome, le jockey c'est Pouchin, la corde 7, on garde 3 ans, 10e, 5e, 8e, 1er, 6e et 7e. Donc pour moi, le 8 كيبقى خاسر مع ال 11 و 10 و 9 و 5 و رابح 13 راه c'est mort. Et on continue avec le numéro 9, c'est Wedel Sia. L'entraîneur Faber, le jockey c'est Pasky, la corde 3, on garde 3 ans, 5e, 2e, 3e, 4e, 2e. Pour moi, Faber toujours كيبقى favori و غادي ناخد لكم لو نيميرو 9 كفافوري حدا الكارت. دونك هادو لي بين قوسين عطيناكم 3 نومرات تقريبا ديال لاباز لي مالا نشدو 9 نديرو اكس وندخلو الشي الاخر، عاود نشدو 4 نديرو الاكس وندخلو الشي الاخر. انا فحال اللي لعبت لكم بالنسبه اللي كيسمع فحال لعبت لكم شفويا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 10 مي مازال واحد العود تا هو مزيان يقدر يكون هو الخامس معاهم او السد العودان اللي مالا اللي هو 10. اي لوط سيكري سيكريت. لونترينور براسم، لو جوكي بارون، لا كورد 14، دوزيام، برومي، كاتريام، تروازيام في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا 10 كيبقى عفوا 10 هو اللي تكلمت عليه ماشي ال11 قبيله، هو اللي رابحهم كاملين. دونك ضاربت ال11 كاينتي صراحه خصو 7 طوال. دونك 10 كيبقى خاسر في واحد لاكورس مع السيس اللي عطينا لكم تا هو في لاباز، رابح ال11 5 9 8 et 13. دونك بور موا لو نيميرو 10 سي ان فافوري. غادي نزيدوه هنا. Et on continue avec le numéro 11, c'est Bazok. L'entraîneur Barbero, le jockey Kabar, la corde 6, quatrième, premier, deuxième في la musique نتاعو. هاد الكورسة راه خصها طويل، اللي بغا يتخلص خصو طويل، واللي ما عندوش راه غيشدوك نومرات لاباز بوسيبل يجيو، بوسيبل تكون شي مفاجأة. دونك بالنسبة للطويل راه غتسوقرو الكينتي ديالكم حسن. انا كنلعبو طويل بالنسبه جروب اون لي كاين تيفي باش اليوم كاين تيشتينا في 7 طوال، كاين اللي لعب 8 طوال كل على قد جهدو. دونك بالنسبه لل11 كيبقى خاسر مع 10 رابح 9 8 5 13 اي 7. بور موا راه سي ان اوتسايدر و ما استفتش ليكم نتوما، كل يستف على حساب عقلو وعلى حساب كيفاش تبع الفيديو. Donc on le numéro 11. Et on continue avec le numéro 12. C'est Amour d'Argent, l'entraîneur Montfort, le jockey Martino. Donc premier, deuxième, troisième في la musique نتاعو. pour moi 12 كيبقى براني على الكاتيجوري نتاع كينتين ديال غدا. غنحلو واحد الخانة ديال attention
وغادي نزيدو هنا الدوز سوا يتلعب وتخسر عليه 12 درهم ديالو. Et on continue avec le numéro 13, c'est Blue Horizon. دونك الدوز عندو برومي دوزيام تروازيام، ما خاسر مع حتى شي واحد في الكينتي، خصو يتلعب 12 درهم ديالو خصو تلاح عليه. Et on continue avec Bleu Horizon, le numéro 13. L'entraîneur Smerzak, le jockey Vogomel, la corde 9, 54 كيلوغرام تاع الثقل، 11 4 8 4 3 في لا ميزيك نتاعو. دونك درت ليه الاسهم باش بلا ما نبقى نعاود نفس الهضره. غتشوف الطريز غتلقاه خاسر مع الويت ومع الناف ومع الأونز ومع الديس ومع السانك، و اوتوماتيكمون يعني هو الاخر جا معاهم راه سي مور. Et on continue et termine notre quintet avec le numéro 14, c'est Jai Lila. دونك هاد 14 هدا يقدر يدير مفاجأة غدا، لما لا. لونترينور ديل زونغلز، لو درايفر شوت ميل 53 كيلو ديال الثقل، فيميلا دو 3 ans برومي سيزيام كاتريام، كيبقى تا هو براني على الكينتي ديال غدا. دونك بالنسبة ليا لو 14 سي بور اتونسيون، تا هو تخسر عليه 12 درهم بالنسبة ليه يدير لاباز ويلعب. هكا نقول لكم الاخوان ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه كما العاده. 8 نويمرات بين فافوري اوتسايدر اي توكار و جويجات بقاو في اتونسيون اللي نخسروا عليهم 12 درهم ونميكو عليهم. دونك خدينا كفافوري 15 9 4 بين قوسين معاهم، و كاوتسايدر 7 6 11 كتوكار 3 بوحدو اتونسيون 12 14. Pour les étrangers, à la côté favori c'est 5 10 9 4, à la côté outsider c'est 7 6 11, à la côté tokar c'est 3. Et attention le numéro 12 et 14. هكا نقول لكم الاخوان بون شانس ا توس اي ميرسي. كنتمنى غدا كلشي يقدر يتخلص معايا. لا باز اللي عطيت تقريبا راه فيها 4 نويمرات ومعاهم حتى الخامس راه باين، يقدروا يجيو بخمسة نيت، تقدر تزيد 6 باش ما تخليش الشك بين العودان تاع فابر. وكنتمنى كلشي غدا يقدر يتخلص معنا في هاد الكينتي. هادشي اللي غنقول لكم. الله يعاونكم الاخوان، ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيوه مع صحابكم، اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليك عليها وفعل الجرس باش يتوصل بجميع الجديد ديالنا. بون شانس ا توس اي ميرسي.